بسم الله الرحمن الرحيم. هنشرح النهاردة ازاي تحول تلاجة تشتغل على كارت الكتروني لتايمر عادي. طبعا لما الكارتة لو حد عنده كهرباء مش متزنة او مش مظبوطة دايما فهي بتبوظ على طول. ناس بتفضل ان هي تحول التلاجة لتايمر افضل من الكارت. تمام. كتير ما يعرفوش ازاي يتحول تلاجة من كارت التايمر، فبيدخل على النت او يشوف فيديو او يشوف معلومة، بيلاقي رسمة وشرح توصيل الاربع اطراف ازاي لكل طرف يتوصل فيه، وبيشتغل على كده، وده كويس مفيش اي مشكلة. بس هو مفهمش هو عمل ايه. مشكلة ان هو مفهمش عمل ايه. فقبل ما نشرح ازاي تحول التلاجة من كارت التايمر لازم نفهم الاول ايه ده وبيعمل ايه. لو فهمنا التايمر بيشتغل ازاي وبيعمل ايه من غير اي رسمة او من غير اي شرح، هنقدر نوصل ونحول من كارت التايمر بكل سهولة. التايمر ده اهو فيه 4 اطراف، فيه تروس جوه وموتور صغير جوه. اول حاجة لازم نعرفها ايه ال4 اطراف دولت. ال4 اطراف دولت طرفين كهرباء، اللي هو بيكون غالبا 2 و4. رقم 2 و4 دول بيكون كهرباء 220. لو وصلنا طرفين الكهرباء في 2 و4 هنلاقي الموتور ده، هنلاقي التايمر فيه موتور بيتحرك. يعني ايه الحركة بتاعته؟ بيلف يفضل شغال. طول ما هو شغال ده متوصل له كهرباء. واحد مثلا متوصل له كهرباء. لما يفصل يبقى الكهرباء اتنقلت من 1 وصلت ل3. يعني التايمر بيفضل شغال في لو متوصل فيه كهرباء 222 في رقم 1 2 و4 يفضل شغال وموصل لرقم 1 كهرباء. يبقى 2 و4 فيهم كهرباء، يبقى في طرف كمان 1 فيه كهرباء موصل لها كهرباء. بيشتغل ال6 ساعات بتوعه وبيفصل تلت ساعة. وقت ما بيشتغل ال6 ساعات وبيفصل تلت ساعة يبقى الكهرباء اتنقلت في الوقت ده، اتنقلت ل3. اتنقلت من 1 ما بقاش فيها كهرباء واتنقلت ل3 بقى فيها كهرباء. تمام. نفهم ايه من الموضوع ده؟ نفهم ان التلاجة تشتغل حاجتين بيشتغلوا مع بعض. تشتغل 6 ساعات المروحة، الضغط الموتور بتاع التلاجة بيفضلوا شغالين 6 ساعات. بيفصلوا وبيشتغل تلت ساعة تقريبا، يعني على حسب كل تايمر. السخان. يبقى حاجتين بيشتغلوا مش مع بعض. الموتور والمروحة بيشتغلوا في وقت وبعدين بيفصلوا، بيشتغل السخان. فهو ده بالظبط التايمر. طرف اللي هو الوقت الكبير بنوصل فيه الموتور والمروحة، والطرف التاني بنوصل فيه السخان. يبقى الموتور والمروحة يفصلوا، السخان يشتغل. السخان يفصل، الموتور والمروحة يشتغلوا. هي دي فكرة التايمر. اما بقية الرسم
والشرح التاني ده كويس ليه؟ علشان السيرمو ديسك والفيوز طبعا بيتوصلوا على توالي. اللمبة بتشتغل دايما باستمرار، فبتاخد كهرباء مباشر، والزرار بتاعها بيفصلها. ايه تاني موجود في مكونات التلاجة؟ لو اتنين سخان بيشتغلوا ممكن يشتغلوا مع بعض عادي. فأهم من الرسمة تقدر تغنيك، وكل حاجة تقدر توصل بيها وتشتغل لو هي رسمة صحيحة من حد موثوق فيه. لكن لازم نعرف استخدام التايمر. لو فهمته هتقدر توصل بنفسك. طرفين كهرباء موصلين للطرف، الطرف دوت نوصل منه الموتور والمروحة، والطرف التاني نوصل منه السخان. ده يفصل ده يشتغل، ده يشتغل ده يفصل. فهو ده استخدام التايمر. ولازم تفهم التايمر دوت بيعمل ايه علشان تقدر توصل براحتك وتفهمها كويس. لان تحويل التلاجة من كارت التايمر ده محتاج فهم اكتر من حفظ. الرسومات يا جماعة موجودة في كل مكان، وطريقة التوصيل ده مع 1 وده مع 2 وده مع 3 وده مع 4 موجودة في أماكن كتير. بس لازم تفهمها وتحفظها براحتك. ما تحتاجش ورقة، ما تحتاجش رسم، ما تحتاجش أي حاجة. هي الموضوع كله في التايمر. بتشغل حاجات بتفصل، وبتشغل حاجات تانية. طبعا موتور اللي جوه التايمر ده شغال على طول، بنوصله في 220 كهرباء، ولمبة التلاجة شغالة على طول. وطبعا عارفين ان قبل ما نوصل للموتور او الكباسة او الضغط بتاع التلاجة، قبل ما نوصله الكهرباء مباشرة لازم يمر على الترموستات. طرف الترموستات والطرف التاني للكهرباء، يبقى الترموستات متوصل على التوالي علشان يحصل فصل بالطرف الكهرباء بتاع الموتور. فدي حاجات لازم نفهم المكونات بتاع التلاجة. اول حاجة التايمر، السخان، السيرموستات، السيرموديسك، السيرموفيوز، المروحة. كل حاجة نفهم الاول استخدامها ايه، وبتشتغل امتى وتفصل امتى قبل الخطوات بتاع التوصيل. لان طريقة التوصيل سهلة، لكن لازم نفهم مش نحفظ. فدي حاجة مهمة جدا موجودة. لان انا لاحظت كل اللي بيشرح توصل مع 1، توصل مع 2، توصل مع 3، توصل مع 4. ده كويس، ده ينجز الموضوع تقدر تشتغل بيه. لكن ليه مع 1 وليه مع 2 وليه مع 3 مقالش. فدي حاجة مهمة، لازم نفهم التايمر بيشتغل ازاي، وانت بتوصل مع ده لسبب ان هو بيفصل وسبب ان هو يشتغل. شكرا.